السلام عليكم يا أحلى متابعين، مرحبا بكم في قناة سرور. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في أفضل الأحوال. غنقدم لكم اليوم حلقة الأربعاء، الحلقة 14 من مسلسلنا الرائع طيور المجروحة قبل عرضه على دوزيم. إلا بغيتوني نستمر في الوضع الفيديوهات فما تنساوش ديروا لايك إلى عجبكم الفيديو، وكذلك الاشتراك في القناة إلا باقي ما اشتركتوش، وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات. البداية مع مريم وعائشة. عائشة غتقول لمريم ما تكلمناش بزاف في الهاتف، اشنو درتي؟ واش قدرتي تشوفي عمر؟ غتقول ليها الام ديال عائشة سمعت بنتي انهم لقاوه، الشكر لله، كون غير جبتيه معاك. لكن مريم كانت غير كتشوف فيهم وغتقول عمر وغادي تسخف. غنتقلوا عند عمر، غيهز الدميه اللي جابت ليه مريم وغيبقى يتكلم معاها، غيقول ليها انتي ما كتبغينيش وخليتيني، وغادي يلوح الدميه. في هاد اللحظه كينان غادي يحل باب الغرفه وغادي يشوفوا لاحها ودار للجهه الاخرى. مريم من بعد ما استرجعت الوعي ديالها، عائشه والام ديالها عاونوها وجابوا ليها الماء باش تشرب. مريم غتقول لهم يسحب ليه تخليت عليه وما بقيتش باغياه. غتقول ليها عائشه صافي يا حبيبتي، غير دابا استراحي، هادشي من بعد نحلوه. مريم غتقول ليها كون غير ما مشيتش تعطلت بسبب بابا وهو يسحب ليه تخليت عليه. عمر جات للبيت وما دخلش عندي، هو مقلق مني بزاف، شد في ايد داك الراجل ودخل معاه، هو مقلق مني بزاف. الام ديال عائشه غادي تحاول انها تهدن مريم وغتقول ليها هو راه باقي صغير، اكيد ما غاديش يبقى مقلق منك. وغتنوض غتقول مريم انا خاصني نمشي للبيت، ما بغيتش نزيد نشكي عليكم ونزيدكم في الحزن ديالي اكثر من هكا. عائشه غتقول لها لا، خاصك تباتي عندنا، بقاي معنا اليوم. لكن مريم غادي ترفض وغتمشي. انتقلوا عند منصور جالس في البيت. غتدخل مريم غيقول لها مشيتي لمنزل عائشه وما جيتيش، اشنو درتي؟ شحال قادوا ليك من اباريق ديال الشاي؟ مريم غتقول ليه انا عيانه ابابا وغتمشي. كينان غادي يكون في المكتب، هاز الصندوق اللي حاط فيه الذكرى ديال الابن ديالو، وغادي يهز الصوره ديال الابن ديالو وغادي يقول حبيبي ولدي. وفي الجانب الاخر غنشوفوا مريم هازه الصوره ديال عمر وكتذكر الهديه اللي جاب ليها عمر، وغتعنق الصوره ديالو وهي كتبكي. كينان غادي يكون ناعس وغادي يحلم بالزوجه ديالو رنا جات عنده، غادي تعنقو، غيعنقها وغيقول لها كنت عارفي شحال توحشتك. غتقول ليه حتى انا توحشتك بزاف، ولكن خاصك تسمعني، ما عنديش بزاف ديال الوقت، خاصك ترجع لحياتك كيف ما كنتي في الاول، خاصك تعيش الحياه بتفاصيلها الى حين تلاقاو، ورجع للحياه ديالك وتمسك بها. هادشي اللي غادي يسعدني وغادي يخليني فرحانه، عافاك ما تنساش هادشي اللي قلت ليك. وغتمشي. كينان غادي يفيق قافز وهو كيقول رنا لا ما تمشيش، وغينوض وهو هاز العلبه مباشره غيمشي للغرفه ديالهم، وغادي يهز الصوره ديال الزوجه ديالو والابن ديالو، غيبقى يقلب في الغرفه اعوام ما دخل ليها. من بعد ما وقعت الحادثه ما بقاش دخل داك الغرفه، غادي يبقى يمشي للملابس ديال الزوجه ديالو وغيهز واحد الدفتر ديال الذكريات ديال الزوجه ديالو وغيبقى يقرا فيه. في الصباح مريم غتحط لمنصور الفطور، غيقول ليها واش ما كايناش شي حاجه اخرى؟ غتقول ليه لا بابا انا ما مشيتش للسوق. غيقول ليها هاد الفطور الا عطيتيه الفار ما غاديش يبغيه، اش هادشي؟ غتقول ليه رانا قلت لك بابا ما تقديتش، ما عنديش الفلوس وخاصنا نقتصدوا. غيقول ليها ما غتاكليش؟ غتقول ليه ما عنديش شهيه. غيقول ليها الانسه مريم خاصنا ندبروا امرنا في القضيه ديال الفلوس، على الاقل تكون المائده ديالنا عامره بشي حاجه زوينه. واش كتقلبي على خدمه؟ غتقول ليه لا انا غادي نعاون خالتي صفيه عندها خدمه في الخياطه. غيقول ليها شحال المبلغ اللي غتعطيك؟ غتقول ليه انا ما عرفتش. غيقول ليها كيفاش ما هضرتيش معاها؟ خاصك تكوني هضرتي معاها على المبلغ اولا. غتقول ليه اصلا ما غاديش نقيس المبلغ، غادي نجمعو باش نخلص السندات. غيقول لها وحنا نموتوا بالجوع، انتي خدمي على قبل ابن غريب. غتقول ليه عمر ماشي غريب، عمر خويا. مريم غتقول ليه علاش ما تخدمش انت بابا؟ الحمد لله انت باقي كتوقف على رجليك، غادي تقدر تخدم
وايضا غتقدر تعاونني. غيقول ليها ما تهضريش بزاف، وغادي يسمعوا الجرس. مريم غتمشي تحل، غيكون عثمان. غتقول ليه اشنو بغيتي؟ غيقول ليها ماشي انا، ولكن خويا تحسين بغى يشوفك وجيت باش نديك عنده. غتقول ليه باش من احق جاي عندي وبغى يشوفني، واش بغاني نوقف ليه تحت رجليه؟ غيقول ليها لا خويا تحسين راه عرض عليك وغيرحب بيك. مريم غتقول ليه باقي يومين على باش نخلص السندات وما تبقاش واقف حدا الباب. عثمان غيقول ليها انا غادي نديك لعندو وانتي سيري قولي ليه هادشي. كينان غادي يكون ناعس في الغرفه وهو معنق المذكره ديال الزوجه ديالو اللي توفات. غيفيق وغادي يمشي حط المذكره في الخزانه. انتقلوا عند جوليا في الشركه، لكن عقلها ما كاينش، كتقول خاصني نمشي للقصر باش نعرف اشنو كاين. تامر غيقول ليها تهدني احياتي، كينان راه قرر باش يمشي، علاش انتي متوتره حتى لهاد الدرجه؟ جوليا غتقول ليه كينان ما كانش باغي يمشي، انا اللي قنعته. غادي نشوفوا الموظفين اللي كانوا معاهم كيشوفوا فيهم، وتامر كيحاول يهدن جوليا، لكن هي كانت مصره باش تمشي للقصر وتعرف اشنو كاين. عثمان غيقول لمريم واش غادي نبقاو هنا؟ مريم غتقول ليه قلت ليك ما غاديش نمشي، وغتبغي تسد عليه الباب لكن غادي يحبسوا برجليه. وغيقول ليها واش الناس كيسدوا عليهم الباب بهذه الطريقه؟ انسه مريم قلت نتواضع معاك لكن ما بغيتيش تسمعيني. منصور غادي يجي غيقول لهم اشنو واقع. غيقول لي عثمان تحسين بغى يتكلم مع مريم لكن ما خلات ما قالت ليا. غيقول ليه منصور هي عنيده بزاف وعزيز عليها العناد، يلا سيري وتكلمي معاه وحلي الموضوع. غتقول ليه لا ما غاديش نمشي. عثمان غادي يقول لها لا غادي تمشي. وفي هذه اللحظه عائشه غادي توصل وغتقول لهم اشنو واقع. غتقول لها مريم تحسين بغاني نمشي عنده وانا ما بغيتش، وهذا كيبزز عليا باش نمشي عنده بزز مني. عائشه غتقول ليه بزز منك؟ عثمان غير غادي يشوف عائشه غادي يبدل المعامله ديالو وغادي يولي ظريف ومصواب. وغادي تمشي عائشه مع مريم غيمشيو باش يشوفوا تحسين. سميه غتسمع كينان كيهضر في الهاتف وكيقول بغيت كلشي يكون جاهز، ما بغيت حتى شي حاجه تكون ناقصه ورا ما عنديش الوقت بزاف. وصال غتجي عند سميه وغتقول لها غالبا غيكون كيوجد باش يمشي. سميه غتقول لها ممكن، كنت كنظن انه غادي يبقى. عثمان وعائشه ومريم غادي يمشيو عند تحسين. مريم غتطلب من عائشه باش تبقى تسناها، غير تمشي تتكلم مع تحسين وتجي. تحسين غادي يشوف مريم جايه من النافذه وغيدير راسو انه كان كيلعب الكره. غيقول لها مريم غتقول ليه بغيتي تتكلم معايا؟ غيقول لها جلسي، واش بغيتي تشربي شي حاجه؟ غتقول ليه لا، من الافضل تختصر عندي بزاف ديال الاعمال. غيقول لها وقت تسديد السنه الثاني راه قرب، وشتك انتي ما خدمتيش وما كتجمعيش الفلوس، وكيفاش كتفكري انك تخلصي ليا هاد الدين؟ غتقول ليه راه باقي الوقت ما وصل، خليك مني وخليني انا اللي نفكر كيفاش نجيب الفلوس. غيقول لها لا انتي مخطئه، حتى انا خاصني نفكر بصفتي رجل اعمال، وعمر خاصو يبقى قدام عينيا حتى تخلصي السندات. فين خبيتي دابا عمر؟ غتقول ليه اشنو؟ غيقول لها ما كايناش شي حاجه ما مفهوماش، عمر هو الضمانه ديالي، اذا حتى تخلصي الديون خاص عمر يكون قدام عينيا. وهذا هو المنطق، بحال مثلا الا تسلفتي مشي بنكه فكتعطيهم واحد القرض، فهو عنده نفس المنطق. غتقول ليه اش كتخربق تاني؟ غيقول لها اوف يا مريم، يا اما غتجيبيه بخاطرك ولا غنجيبو هاد الولد هو ضمانتي. غتقول ليه ابدا ما عمرك غادي تشوف عمر، علاقتك مع خويا تقطعات وكملات. وسمعتي؟ كمل الموضوع، ما غاديش تقيس خويا حتى نخلص الفلوس، وداك الساعه الا ما خلصتش اجي وحاسبني انا، واش فهمتي؟ ما غاديش تقيس خويا وغتمشي وتخليه. عمر غادي يفيق وغادي يشوف الدميه. سميه غتجي عنده وغتقول ليه ولدي انت فقتي؟ غيقول لها غير دابا. غتقول ليه صباح الخير، يلاه نغسلوا لي يدينا وجهنا ونفطروا باش نمشيو للسوق. غيقول لها علاش؟ غتقول ليه باش نشريو ليك حوايج زوينين، واش بغيتي؟ غيقول لها ما عرفتش. غتقول ليه يلاه نوض وغنديروا اللي بغيتي. غادي نوض وغادي يشد الدميه ديالو وغيلوحها. مريم غتقول لعائشه
كنت عارفي كيفاش تصرف معايا داك تحسين كيهضر على عمر كأنه سلعة. غتقول لها عائشة واشنو كنتي كتوقعي منه اصلا؟ مريم غتقول لها قال لي انه الا شاف عمر غادي ياخدو، غادي يمشيو يجلسوا. عائشة غتقول لها فاش كتفكري اشنو غادي ديري؟ غتقول لها مريم باينه ان هذا الراجل ما غاديش يخلينا فحالنا حتى نخلص ليه الديون كاملين، احسن حاجه هو عمر يبقى في القصر حتى نكمل ليه خلاص سندات، ما كاينش اختيار اخر. عائشه غتقول لها غادي نخلصوه ان شاء الله، السندات كلهم غادي تخلصيهم، ولكن المهم دابا هو نحميو عمر من داك الراجل، خاصك تحملي فراق عمر عليك. غتقول لها غادي نتحملها عائشه كل شيء على قبل عمر، انا ربيته كبرت معاه مني كان صغير، وشحال تحملنا انا وياه اعباء الحياه. مريم غتقرر باش تدي ليه كتاب ديال الرسم وتمشي عنده هي وعائشه. مريم غادي تمشي للمنزل، غتجمع الملابس ديال عمر وكتاب الرسم اللي كيبغي والملابس ديالو اللي كيعجبوه، وغتقول غادي تمر هاد الايام غير صبر شويه وغادي ناخذك من هنا. عائشه غتجيب ليها الادويه وغتقول ليها مريم ان شاء الله ما يبقاش يحتاج هاد الدواء، وغادي يخرجوا باش يمشيو. غادي يتلاقاو بمنصور اللي غايقول لهم خير فين غاديين. غتقول ليه مريم عندنا عمل وخاصنا نمشيو ليه. غايقول ليها اين عمل؟ عائشه غتقول ليه كنخيطوا الالبسه وخاصنا نجمعوا القياسات. غايقول مريم واش تكلمتي مع تحسين؟ غتقول ليه ما كاين والو، كان خايف لما نقدرش نخلص السندات. غايقول ليها وشنو قلتي؟ غتقول ليه قلت ليه غادي نخلصها لك، وهو هددني انه الا ما خلص ليه السندات غادي ياخذ عمر. منصور غايقول ليها الراجل عنده الحق، هو كيحاول يحمي المصالح ديالو، وشنو في هاد الحقيبه اللي عندك؟ مريم غتقول ليه شي حوايج ماشي مهمين. غايقول ليها واش غاديه بالحقيبه ديال في ظهرك ووحده في كتفك والاخرى في يديك، اشنو فيهم؟ يلا حليهم دابا نشوفهم. عائشه غتقول ليه هادو راه غير الاغراض ديالي اللي عندي، طلبت من مريم انه تجمعهم ليا، هادو واحد الحوايج خاصين. منصور غادي يقتنع وغادي يخليهم باش يخرجوا. انتقلوا عند سميه، غتجي عند سمير وجوليا الغرفه وغتقول لهم اشنو درتو في الاجتماع وكيفاش داز. جوليا غتقول لها كلشي مزيان بلا ما تقلقي. سمير غايقول لها كيف ما قالت لك جوليا امام العزيزه كلشي مزيان في الشركه بلا ما تقلقي. سميه غتقول ليه كينان قرر باش يمشي وما بغاش يتصنت ليا وما بغيتش نضغط عليه، تكلم معاه بما انك انت اخوه، وإلا كان قراره الاخير انه يمشي حاول تغير ليه الراي ديالو، عافاك ولدي. غايقول ليها تامر كوني هانيه اماما ما تقلقيش. كينان في الحديقه ديال القصر وكيتفكر الذكريات ديالو مع الزوجه ديالو رنا، وغادي يقول واش غادي نقدر نواجه كل هاد الذكريات. مريم وعائشه جايين في طريق القصر. مريم غتدخل وغتقول لعائشه تسناها برا. غادي تدق الجرس، اسيل غادي تكون كتاخذ صور، وصال غتقول لها الجرس كيصوني يلا اسيل سيري تحلي. سميه غادي تدخل عند عمر اللي كان جالس في الصاله هو وكينان، جايبه معاها مشتريات لعمر. غتقول ليه ما مشيناش للسوق لكن جبت معايا الحوايج طلبتهم ليك، وغتقول ليه باش يلبسهم لكن عمر غادي يرفض باش يلبسهم. غادي يسمعوا جرس ديال الباب، اسيل غادي تبغي تحل، غتحل غتلقاها مريم. غتجي عند سميه وكينان وغتقول لهم مريم اخت عمر كاينه في الباب. كينان غايقول سميه غير خليك انا غادي نمشي نشوفها، وغادي يمشي عند مريم. غادي يقول لها اشنو جيتي ديري هنا؟ غتقول ليه جبت لخويا الحوايج ديالو الكتاب الرسم اللي كيبغي. غايقول ليها بلا ما يحتاج حنا راه شرينا ليه الحوايج اللي خاصو. غتقول ليه لا انا جبت ليه كتاب الرسم، هو عزيز عليه بزاف هاد الدفتر ديال الرسم، وحتى الملابس هادو كيعجبوه بزاف. لكن كينان ما غاديش يخلي مريم تشوف عمر، وعمر كان داخل مع سميه وخاص مع الاخت ديالو جات، فهو ما خرجش عندها باقي مقلق منها. كان هذا آخر مقطع من حلقة اليوم، كنتمنى ينال إعجابكم ونتلاقاو إن شاء الله في الحلقة القادمة. فيديو ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم. إلا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناة دخلوا دابا اشتركوا فيها، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش توصلوا بالحلقات المقبلة. شكرا لكم على المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، وكنتمنى لكم فرجة ممتعة.